Salam alaikum, une nouvelle vidéo de l'explication du modèle de la comptabilité des sociétés. Donc, dans la vidéo, on va le chapitre numéro 1, qui est la constitution des sociétés. Donc, بالنسبة la constitution des sociétés, أي شركة كيما بغات تكون. هنا كنبغيو نشوفوها، مثلا ناخدو إكزومبل نبقى غادي في هذا الفيديو كامل، أنا وأنت اللي كتفرج فيه. يعني بغينا نفتحو شركة. دونك أنا كنت غادي ندخل بفلوس، أبور نيميرو 1، أنت كنت غادي تدخل بموين دو ترونسبور، أبور أون ناتير. الهدف ديالنا نصايب واحد الشركة ديال لا ليفريزيون. دونك مزيان. دونك حنا بغينا ننشئو هاد الشركة، غادي ندوزو من ثلاثة الجوانب اللي هما مهمين، الجانب اللي هو قانوني، والجانب اللي هو جبائي، والجانب اللي هو متعلق بالمحاسبة. في الجانب القانوني، هنا أنا وياك بغينا نصايبو شركة، راه غادي نبقاو نجمعو واحد الوثائق، نجيب تا وثائق ونجيب وثائق ونسينيو على هادي ونجيبو هادي وندفعوها لهاد الإدارة، وهاد الإدارة تقولنا سيرو عاودو دفعوها لهاد الإدارة. دونك الجوانب اللي هما قانونية، باش في الآخر كتخرج لنا ورقة بلي راه بصح عندنا شركة سميتها ألفا مثلا، كابيتال ديالها، الشركاء اللي فيها. دونك هذا هو الجانب القانوني. وهنا ملي كنقولك جيب وراق، دفع وراق، وسير من هاد الإدارة لهاد الإدارة، دونك هنا كتبدا تخلص المصاريف. هاد المصاريف هما اللي متعلقين بلاسبي فيسكال، تخلص لي دغوا دونغيسترومون، لي طاكس، لي تامبر. دونك هنا كندوي على الجانب اللي هو جبائي. دونك بالنسبة للجانب الجبائي والجانب القانوني، دونك ما غاديش نهضرو فيهم حاليا، حيت الذين نديروهم غادي نهربو على لا كونستيتيسيون دو سوسيتي. حيت حنا في لا كونستيتيسيون دي سوسيتي، في لا كونطابيليتي، كيهمنا او نيفو كونطابل. شنو كيوقع في لا كونستيتيسيون دي سوسيتي او نيفو كونطابل، او نيفو جيريديكو فيسكال. دونك ما غاديش نهضروا عليهم دابا، نقدر في الاخر ديال هاد البلاي ليست نقدروا نديروا واحد الفيديو نديطايو فيه هادشي، نهضروا فيه شويه ونتناقشوا وشي واحد الباب ديال النقاش على هادشي. مي حاليا كيهمنا او نيفو كونطابل شنو خصنا نديرو في لا كونستيتيسيون دي سوسيتي. دونك لاسبي كونطابل اللي تيهمنا، يعني الجانب اللي متعلق بالمحاسبه. دونك هنا في لا كونطابيليتي شنو خصها دير في لاسبي كونطابل؟ خاصها تكونستاتي لي بروميس دابور اون كابيتال في بار لي اسوسيي. دونك شرح هاد الفراز. دونك خصها تقيد لي بروميس دابور، تكونستاتي لي بروميس دابور. دونك نشرح لكم شنو هي كلمه لي بعدا بروميس، عارفين بلي هو الوعد. دونك نحاول نشرح لكم شنو عندها علاقه بالكونطابيليتي. دونك كيف قلنا définition de la société au niveau juridique شنو هي؟ est un contrat entre deux personnes ou plusieurs. ياك؟ دونك حنا افترضنا حنا غير جوج، كيف قلت لكم انا وانت. دونك انا وانت سينين على واحد الكونطرا بلي غادي نصايبو شركه، ووسط داكشي مسينين على انني انا غادي نجيب فلوس اللي هو ابور نيميرير، وانت مسيني على بانك غادي تجيب موين دو ترونسبور اللي هو ابور اون ناتير. سينين على هادشي. دونك ملي حنا سينين على هادشي، دونك هذا كيتسمى وعد. وعد اللي الشركه خصها تقيدو في الجورنال. يعني خصنا ندير واحد ليكريتير في الجورنال اللي غتقيدها الشركه بلي راه هاد السيد وعد بلي غادي يجيب فلوس، وهذا السيد وعد بلي غادي يجيب موين دو ترونسبور. دونك فوالا حنا الشركه قيدات هاد الوعد. دونك غتجي واحد النهار اللي خاصو يتحقق هاد الوعد، حيت ماشي صافي الوعد غادي نجيب فلوس وصافي. ما نقولش لا دات امتى غادي نجيب، لا، راه سينينا بلي غادي نجيب فلوس، وانت سينيتي بلي غادي تجيب موين دو ترونسبور، وسينا بالضبط بلي نهار مثلا نهار 21 في هاد الشهر غادي ندوزوهم في سميت الشركه. انا الفلوس غندوزوهم في سميت الشركه، وانت الطوموبيل اولا داك الكاميو غادي دوزو في سميت الشركه. هنا كندوي على لا رياليزاسيون ديال هاد الوعود، يعني لا تحقيق ديال هاد الوعود او لا ليبراسيون ديال هاد لي بروميس. دونك او نيفو كونطابل هاد جوج هما اللي تيهمونا بالضبط. شي الا وليتي كتعرف تقيد لي بروميس دابور، وتعلمتي تقيد لا رياليزاسيون دي زابور في الجورنال، صافي تعلمتي la constitution des sociétés au niveau comptable, ainsi que les frais de constitution. Les frais de constitution simple écriture اللي غادي نوري لكم كيفاش كنديروها في الجورنال. وهاد لي فري de constitution منين جاو من داك لاسبي جيريديك ولاسبي فيسكال. دونك ملي كتبقى تجيب هاد الوثائق كدير فيهم لي تامبر، دونك هنا كيبداو يتخلقوا لك دي فري دي كونستيتيسيون اللي تما كنقيدوهم في لا كونطابيليتي. دونك لا كونستيتيسيون، دونك اللي بغيت تشد معايا في هاد من دابا من نبدا الفيديو لدابا، هو ان في لا كونستيتيسيون دي سوسيتي في هاد الشابيتر الا تعلمتي لها جوج حوايج. تعلمتي كيفاش تقيد لي بروميس دابور، وتعلمتي كيفاش تقيد لا رياليزاسيون ولا لا ليبراسيون ديال هاد لي زابور في الجورنال. دونك صافي راه تعلمتي لهاد الشابيتر نيميرو 1. دونك نبداو بلا كونستيتيسيون دي سوسيتي دو كابيتال، ما ندوزوش لي سوسيتي دو بيرسون. دونك ما كاينش شي اختلاف كبير الا شديتي معايا لا كونستيتيسيون دي سوسيتي دو كابيتال اللي نبداو بالضبط يعني بلا سوسيتي انونيم اللي منتشره بزاف. دونك صافي راه شديتي لا كونستيتيسيون ديال اي تيب ديال لي سوسيتي اخرين. دونك كيف قلنا كاين لا بروميس دابور، من وراها كتجي لا ليبراسيون ولا لا رياليزاسيون ديال هذاك لابور.
وعدت بلي غادي نجيب فلوس، وعدتي بلي غادي تجيب موان دو ترونسبور. هادشي هاد الوعد قلنا بلي غادي يتحقق نهار 20 في الشهر. نهار 20 في الشهر كنغياليزي كندوز داكشي في سميت الشركه. دونك انا خصني نعرف لي زيكريتير اللي خاصني نلعب بهم. دونك لا بروميس دابور في نظركم امتى غيدار في لا دات دو كونستيتيسيون. نهار اللي سينا فيه على الكونطرا، راه هو النهار اللي نشأنا فيه الشركه، وهو النهار اللي درنا فيه الوعد اللي سينينا فيه وقلنا بلي غادي نجيب من فلوس نتك غادي تجيب موان دو ترونسبور. دونك في هاد الحاله انت ملي وعدتي غادي تجيب فلوس، ملي انت وعدتي غادي تجيب موان دو ترونسبور، انا وعدت بلي غادي نجيب فلوس، هنا الشركه غتقيد علينا وحدين، يعني الشركه غتولي تسالنا. دونك ملي الشركه غتولي تسالنا غتقيدنا في الكلاس نيميرو 3، حيت الكلاس نيميرو 3 في البلان كونطابل ماروكان شنو فيه؟ كيتكون من لي ستوك، يعني ماتيير بروميير، لي زومبالاج، برودوي فيني، مارشانديز، دونك لي ستوك اون جينيرال. وكيتكون من حاجه اخرى هما لي كريونس. شنو هما لي كريونس؟ دونك هذاك الشيء اللي الشركه كتسالو لبنادم، شي وحدين اخرين، شي طرف اخر. دونك في هذه الحاله من بيناتهم كنلقاو الكليان، يعني لي الكونت كليون كنلقاو فاش في الكلاس نيميرو 3. دونك الكونت كليون في الكلاس نيميرو 3 ملي تنحطو في الديبي كنعني بلي الشركه كتسال الكليان. نهار كنحطو في الكريدي الشركه راه ما بقاتش كتسال الكليان. دونك كذلك الشركه راه ما تقدرش يعني ماشي كتسال غير الكليان ديالها، تقدر تسال الشريك ديالها في هذه الحاله. دونك ملي كتب لك هذا لو كونط حطيتو في الديبي، اسوسيي كونط دابور اون سوسيتي اون ناتور، اسوسيي كونط دابور اون سوسيتي اون نيميرال. دونك هاد لي دو كونط راه عندهم ميم سينيفيكاسيون، غير واحد بالنسبه لي زابور اون ناتور وواحد بالنسبه لي زابور اون نيميرال. دونك اون جينيرال، دونك هاد لو كونط ملي تبغي تحطو في الديبي راه عنده غرض واحد، انك تحطو في الديبي، يعني بالضبط انك الشركه كتسال لاسوسيي. علاش هنا الشركه كتسال لاسوسيي؟ حيت غير هنا يلا وعدتي بلي غادي تجيب المواد دو ترونسبور وسينيتي عليها، سينيتي غادي تجيب موان دو ترونسبور. انا في هاد الحاله الشركه كتسالك، بما انها كتسالك غادي تقيدك في الديبي. نهار غادي تجيب هاد المونطون اللي كتسالك وحطاتو في الديبي، هاد الكونط غادي يتحط في الكريدي، وهنا نشوفو في لاسويت. دونك الوعد، الناس اللي وعدوا، يعني الشركاء اللي وعدوا بلي غادي يجيبوا داكشي اللي هو اون ناتير كنحطوه هنا في هاد الكونط، وكنحط المونطون ديال داكشي اللي هو اون ناتير هنا. بالنسبه لدوك الشركاء اللي قالوا غادي يجيبوا داكشي اللي هو اون نيميرال كنشدو المونطون تا هو كنحطوه هنا. دونك لابور اون ناتير زائد لابور اون نيميرال راه هو الكابيتال سوسيال، كنحطو في الكريدي بالمونطون ديال اكس بلس ايكغيك. وهنا كنقيد بروميس دابور، اولا بعد ما كنقولوا سوسكريبسيون دي زابور. دونك فوالا، ها انا هو الوعد، هو هذا وعدنا بلي انا غادي نجيب موين دو ترونسبور، هاي حطات المونطون ديالو. انت وعدتي بلي غادي تجيب فلوس، ها المونطون ديالو، والمجموع ديالنا راه هو الكابيتال في الكريدي. دونك هنا بروميس دابور، هاد لي كريتير ما غتبدلش الا في واحد الحاله اللي غادي نشوفوها في الفيديو الجاي. دونك بالنسبه للبروميس دابور هو هادي لي كريتير ديالها. دونك تجي دات دو ليبراسيون اولا دات دو رياليزاسيون ديال هاد لي بروميس. وعدت بلي غادي نجيب، خصني نحقق. بالنسبه للتحقيق ديال هاد لي بروميس، دونك هنا غادي نديرو لا ليبراسيون ديال داكشي اللي هو اون ناتير بوحدو، والتحقيق ديال داكشي اللي هو اون نيميرال بوحدو. دونك بالنسبه لا ليبراسيون ديال داكشي اللي هو اون ناتير، دونك انا قلت غادي نجيب موين دو ترونسبور، راه كاين في الكلاس نيميرو 2، غنحط ماتيريال دو ترونسبور. غنبدا ندوز داكشي في سميت الشركه، حيت انا وعدت بلي غادي نجيب موين دو ترونسبور. هذاك الموين دو ترونسبور في واحد لا دات اللي هي لا دات دو ليبراسيون خصني ندوزو في سميت الشركه. دونك كنحط لو كونط ديالو باين غيكون في كلاس نيميرو 2. دونك ماتيريال دو ترونسبور مثلا كتعاوديني غادي نجيب مثلا حاجه اخرى، غادي نجيب مثلا واحد البيسي اللي هو ماتيريال انفورماتيك، دونك هو كنحط الكونط ديالو حتى هو غادي يكون في كلاس نيميرو 2. دونك ماتيريال انفورماتيك حتى هو بالمونطون ديالو. وقلتي مثلا غادي تجيب حاجه اخرى، غادي تجيب مثلا مارشانديز، دونك حتى هي ابور ناتير، دونك حتى هي غتكون فاش في كلاس نيميرو 3. دونك تكون في كلاس نيميرو 30 نحط مارشانديز حتى نحط المونطون ديالها. دونك هنا كندوز داكشي في سميت الشركه. دونك داكشي اللي كندوزو في سميت الشركه غالبا تيكون في كلاس نيميرو 2 و كلاس نيميرو 3 اللي بالنسبه لي زابور اون ناتير. دونك ملي كنجيب داكشي، دونك نهار كندوز داكشي في سميت الشركه هنا كانت كتسالني حيت حاطو في الديبي. انا هادشي دابا دوزتو في سميت الشركه خاصها تبقى تسالني لا. دونك باش ما تبقاش تسالني، هاد الكونط كنت حاطو في الديبي بواحد المونطون اكس، خاصني نعاود نحطو في الكريدي بواحد المونطون اكس هو صافي. هاد الحاله الشركه راه ما كنتسالها، ما كتسالني. وعدتها باللي غادي نجيب ليها ماتيريال ترونسبور وغادي نجيب ليها ستوك دو مارشانديز، هاني جبتهم ماتيريال ترونسبور ستوك دو مارشانديز. دونك الكريدي خصو يتحيد عليا، انا درت هنايا اسوسي كونط دابور اون سوسيتي اون ناتير. دونك كيف قلنا هنا كاين حالات اخرين، يعني تقدر انت ملي غتجيب لي هاد ماتيريال ترونسبور
باقي كيتسالك فيها الفورنيسور شي حاجه. دونك حتى هو الا كان كيتسالني فيها شي حاجه غالبا داكشي اللي كيتسالوني كيكون سوا في الكلاس نيميرو 1 سوا في الكلاس نيميرو 4 وكنحطو هنا فورنيسور. دونك نشوفو شي في كا براتيك احسن ونحط في المونطون ديال هنا. دونك انا كنسمي هادي لا ليبيراسيون دي زابور ناتير. باغي خصني ندير لا ليبيراسيون دي زابور اون نيميرال. دونك تاعي كنحط دات دو ليبيراسيون. دونك هداكشي اللي هو اون نيميرال انا قلت غادي نجيب فلوس. دونك هاديك الفلوس غالبا غادي ندوزو في سميت يعني في الكونط بونكير اللي بسميت الشركه. دونك غنجيب داكشي غنحطو في لا بنك نمشي نفيرسيه لا بنك اللي هو اللي في سميت الشركه. دونك ملي غادي نكون انا فيرسيت الفلوس الوعد ديالي حققتو ياك. دونك ملي حققت الوعد كتساني الشركه غادي نعاود ندير لا كونتر باساسيون باش ما تبقاش تساني وهنا كندير لا ليبيراسيون دي زابور اون نيميرال. دونك من ورا ما كنكونوا حققنا هاد الوعود دونك كنجي كنخلصوا لي فري دو كونستيتيسيون. دونك انا كنحطوا دات دو بايمون. دونك وهذوك لونسومبل دي فري دو كونستيتيسيون اللي كنتو خلصتهم في الشركه كنجمعهم في واحد لو كونط اللي سميتو فري دو كونستيتيسيون لي نيميرو ديالو 2111. دونك وفي الكريدي كنحط الموين دو بايمون يعني باش خلصت واش بنك ولا بكاس. دونك غالبا كتكون باغ بنك. دونك كنحط المونطون. دونك نحاول نشوف واحد الكا براتيك. دونك ناخذ لابليكاسيون نيميرو 3. دونك لابليكاسيون كنا ديجا خدمنا جبنا المونطون دو كابيتال. دونك الشركه تنشات في لو 3 2020. دونك لي بروميس دابور سون لي سويفون. دونك ملي تنشات راه كانوا هنا واحد الوعود كل اكسيونير وعد بشنو غادي يجيب. هبه قالت وعد بلي غادي تجيب 25 درهم نيميرير. جميله تجيب ماتيريال ترونسبور واحد لا سوم دارجون اللي هو 5000 درهم. نور الدين واحد الكونستركسيون ولي زوطخ اكسيونير واحد لا سوم اللي هو القيمه ديالو مليون درهم اون اسبيس اللي تما يحطوها في الكونط بانكير بسميت الشركه. هادو هما الوعود اللي كانوا في هذاك لاكت ديال الكونستيتيسيون اللي العقد باش يعني الكونطرا اللي كانت بيناتنا في هاد الشركه. دونك الوعود كانوا في شهر 3 نهار 3. دونك تحقيق هاد الوعود قالوا بلي راه كلهم سيناو بلي نهار 5 في شهر 3 غادي يدوزو داكشي في سميت الشركه غادي يديروا لا رياليزاسيون ديال دوك لي زابور. دونك لي فري دو كونستيتيسيون المصاريف باش تنشات هاد الشركه اللي هما 8250 درهم تخلصات باغ شيك بانكير في لو 6 3 2020. دونك بالنسبه للكاستيون نيميرو 1 طالبين نحسبوا المونطون دو كابيتال ديال السوسيتي ونباسيو لي زيكريتور نيسيسير اولا لي باسي لي زيكريتور كونطابل نيسيسير. دونك بالنسبه للسوليسيون ديال الكاستيون نيميرو 1 دونك نجمعهم في طابلو. دونك لاكسيونير لابور اللي جاب بالنسبه لاكسيونير يبقى جاب 25000 درهم. لاكسيونير جميله جابت 125000 درهم. والاكسيونير نور الدين جاب 500000 درهم. ولي زوطخ اكسيونير جابوا مليون ديال الدرهم. دونك حنا في لا كونطابيليزاسيون لاحظتوا بلي داكشي عندنا اون ناتير اون نيميرال. دونك خصنا نعرفوا شحال المونطون اللي هو اون ناتير وشحال اللي هو المونطون اون نيميرال. دونك اون ناتير شحال 620 درهم منين جبناها. دونك الاكسيونير يبقى جاب داكشي اون نيميرال ما نحسبوش. دونك ماتيريال ترونسبور اون ناتير 5000 درهم فلوس. كونستركسيون تي اون ناتير وهادي فلوس. دونك شحال اللي هما اون ناتير 500000 درهم زائد 120000 درهم. دونك اللي هي 620000 درهم اون ناتير. المونطون ديالي اون نيميرال اللي هو 25 درهم زائد 5000 درهم اللي هي 30000 درهم زائد مليون درهم اللي هي 1300000 درهم اون نيميرال. ولا سوم ديال اون ناتير زائد اون نيميرال راه هو الكابيتال سوسيال ديال هاد لا سوسيتي. دونك بالنسبه للكاستيون نيميرو 2 طالبين منا نديرو ليكريتور ديال يعني نباسيو لي زيكريتور نيسيسير. دونك اول اكريتور في لا دات دو كونستيتيسيون اللي هما لي بروميس دابور. دونك قلنا هاد دو كونط غادي نستعملوهم اسوسي كونط دابور او سوسيتي اون ناتير. دونك شحال هو اون ناتير 620000 درهم. اسوسي كونط دابور اون سوسيتي اون نيميرال اللي هو شحال 1300000 درهم. لي اسوسيي اللي وعدوا بلي غادي يجيبوا داكشي اون ناتير القيمه ديالو شحال 620000 درهم. ولي اسوسيي اللي وعدوا بلي غادي يجيبوا داكشي اللي هو اون نيميرال شحال القيمه ديالو 1300000 درهم. دونك لا سوم ديالهم هو الكابيتال سوسيال ديال الشركه. دونك هادي بروميس دابور. دونك من وراها كتجي لا رياليزاسيون ديال لي زابور. ولا رياليزاسيون حنا كنفرقوها لا رياليزاسيون قالك بعدا بلي متى غدار بلي غدار لو 5 3. دونك فوالا قلنا كنديرو لا ليبيراسيون ديال داكشي اللي هو اون ناتير بوحدو ولا رياليزاسيون ديال داكشي اللي هو اون نيميرال بوحدو. بالنسبه لا رياليزاسيون ديال داكشي اللي هو اون ناتير دونك يكون سوا في الكلاس 2 وفي الكلاس 3. دونك الا جينا نشوفو هنايا دونك نشوفو داكشي اللي هو اون ناتير بعدا. دونك داكشي اللي هو اون ناتير عندنا ماتيريال ترونسبور. ماتيريال ترونسبور غيكون في الكلاس نيميرو 2. كونستركسيون تي غتكون في الكلاس نيميرو 2 صوف لي ستوك هما اللي غادي يكون في الكلاس نيميرو 3. دونك اي حاجه غتقلب عليها في الكلاس نيميرو 2 دونك بالنسبه لداكشي اللي هو اون ناتير غتلقاه صوف كلاس نيميرو 2 صوف كلاس نيميرو 3. ماتيريال ترونسبور راه كيقولنا كينتمي لكلاس نيميرو 2 ستيني موبيليزاسيون. الكونستركسيون تي ستيني موبيليزاسيون.
دونك هادو هما بجوجهم اللي عندي اون ناتير اللي خصهم يتحققوا. دونك كنقيد ماتيريال ترونسبور المونطون ديالو 120,000 درهم، عندي كونستريكسيون اللي المونطون ديالها 500,000 درهم. دونك هذا لي زاكسيونير اللي قالوا غادي يجيبوا داكشي اللي هو اون ناتير حقوا الوعد ديالهم. دونك كنا كنتسالوهم حاطين المونطون ناتير اللي هو 26,000 درهم، عنده لا كونترباساسيون ولا جيت تشوفوا الديبي كيساوي الكريدي. دونك لا ليبراسيون دي زابور اون ناتير. دونك دابا خصنا نديرو لا ليبراسيون دي زابور اون نيميرال. دونك في ميم دات، يعني الا كانت ميم دات كنديرو هاد دي. دونك هاداك الشيء كلشي قالك غادي يفيرسيوه في الكونط بونكير ديال الشركه. دونك شحال غادي يفيرسيو؟ غادي يفيرسيو 1,30,000 حيت الفلوس كامله قالك غادي يدوزوها. ومني صافي حقوا الوعد دونك داكشي اللي كنا كنسالوهم اون نيميرال خاصنا نحيدوه ونديرو لا كونترباساسيون، كان في الديبي غيولي في الكريدي. لا ليبراسيون دي زابور اون نيميرال. وهنا عندنا لي فري دو كونستيتيسيون اللي القيمه ديالهم 8250 درهم تخلصوا باغ شيك بونكير لو 6/3/2020. دونك في لو 6/3/2020 فري دو كونستيتيسيون اللي هما القيمه ديالهم 8250 درهم تخلصوا باغ شيك بونكير. دونك لا بونك 8250 درهم وانا كندير بايمون دي فري دو كونستيتيسيون. دونك حاولت ما امكن تفهموا هاد القضيه ديال لا ليبراسيون ولي بروميس دي زابور بلي زيكريتير ديالهم. وما جو سي كراهم شويه ديفيسيل سيرتو الا كان شي واحد اللي هو ديجا لا باز ديالو شويه ضعيف في لا كونطابيلتي جينيرال. مي غنحاول ان شاء الله نبسطوا الامور وكيف تقولوا مع التمارين الامور كتوضح اكثر. دونك الا كنتو فهمتوا هادي دونك حاولوا انكم تخرجوا هاد لابليكاسيون نيميرو 3. في اتونسيون كاين واحد البتي بياج اللي غيكون في لا ليبراسيون دي زابور اون ناتير، حاولوا انكم يعني تردوا ليه البال. دونك لابليكاسيون نيميرو 4 ان شاء الله في الفيديو الجايه نديرو لا كوريكسيون اونصومبل. دونك اللي خرج هاد لي لابليكاسيون راه كتلقى النيميرو ديالي في لا بار دو ديسكريبسيون. دونك صيفط ليا الكوريكسيون ونناقشوا انا وياك. دونك راه ضروري الا ما حطيتش ورقه وستيلو راه كون اكيد يعني حتى حاجه ما غاديش تكون سهله، سواء لا معايا لا مع دوطخ شين يعني كاين في يوتيوب. يعني ضروري ما خاصك يعني تحط ورقه وستيلو قدامك. راه كيبان لك بعض المرات الامور واضحه ولكن ملي كتحط ورقه وستيلو عاد كتزيد تفهم كثر. دونك انا بحال عطيتك 25% 75 اللي بقات راه ديالك، يعني انت اللي خصك تلعب بها.